السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للرجاء التي أسعدت المغاربة من أبها بأحلى أداء. لقد ذكرتمونا بأيام الزمن جميل، حيث أولمبيك البيضاوي بلغا والقدميري ومايبين وبركة والدغاي والمدرب الروماني الذي ما شاء كان دائما هؤلاء يسيطرون على كل البطولات العربية. فريق الرجاء البيضاوي رفع رؤوس المغاربة في هذه المشاركة لهذه النسخة، في انتظار صحوة فريق الوداد البيضاوي الذي ما زال إلى حدوث الساعة مريضا ويبحث عن الحل وعن الطبيب المناسب كي ينجو من السقط في هذه البطولة. أتمنى له حظ موفق إن شاء الله ضد الهلال السعودي. مرة أخرى شكرا لرحيمي الذي بصراحة هو لاعب مستوى رفيع، لكن التسرع ربما قد يؤثر عليه. أتمنى أن يكون إن شاء الله على السكة الصحيحة ويصل إلى ما وصل إليه أخيه رحيمي سفيان في الدوري الإماراتي. شكرا لزبيدة، شكرا لزنيتي، وشكرا لكل الطاقم المرافق، وشكرا للمدرب الألماني. بصراحة استطاع أن يجد الحلول المناسبة في أسرع وقت كي ينجو من فخ الفرق والمباريات. من هنا من مدينة سفيه أتمنى حظ موفق لباقي الرجال البيضاوي إن شاء الله في قادم المباريات في هذه البطولة، ولما لا إن شاء الله الحفاظ على اللقب بعد الفوز على اتحاد جدة هنا في المغرب، وتكون الفرحة مغربية 100% في هذه البطولة. وحظ موفق للاعب الكبير عبد الرزاق حمد الله برفقة فريق اتحاد جدة. سعدني وأحييكم واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.